السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا يا شباب. حلقة النهاردة هندردش فيها مع حضراتكم بخصوص الإسهال البني والإسهال الأحمر والإسهال الأسود في الفراخ البيضاء والفراخ الساسو والفراخ البلدي. كل هذه الأشكال من الإسهالات عبارة عن إصابة مؤكدة بالكوكسيديا، وغالبا بنسبة 90% بيكون معاها كوليستيريديا. طيب احنا عارفين المعلومة دي يا دكتور، عايزين نعرف ازاي نعالج المرض ده او الاسهالات دي، وكمان هنعرف ازاي نعمل وقاية او برنامج وقاية بحيث ان الدورة الجاية ما نصابش الفراخ ما تصابش بنفس المشكلة. ده غير كمان هنعرف الجرعة الصحيحة والطريقة السليمة للعلاج علشان يكون علاج فعال، ما نحطش فلوس في الفاضي. كل ده ومعلومات تانية كتير هنعرفها النهاردة بفضل الله تعالى مع بعض. اهم حاجة ما تنساش حالا تنزل تشترك في القناة علشان يصلك كل جديد، وتصلي على حبيبك المصطفى في التعليقات، وترجع علشان نبدأ حالا على بركة الله. الكوكسيديا يا شباب عبارة عن طفيل بيعيش داخل وخارج جسم الفراخ. فأنا لما أحب أعالج، الصح إن أنت تعالج بطريقتين. في طريقة مكلفة ماديا اللي هو هتروح تجيب دواء وتحط 4 أيام في المية، وفي طريقة مش هتكلفك حاجة لو أنت سمعت كلامي وعملتها، اللي هي إيه؟ إنك تعالج المرض ده او الطفيل ده خارج جسم الفراخ، لان الطفيل ده لازم يتحور ويتطور في السبلة نفسها علشان يصيب الفراخ. طيب خلينا نبدأ بالعلاج داخل جسم الفراخ، والتركة الفنية بقى والمعلومة الجميلة اللي هقدمها لحضرتك انك تعالج ببلاش خارج جسم الفراخ. اول حاجة العلاج داخل جسم الفراخ عبارة عن احد هذه الانواع من الادوية. عندك مثلا امبرول، دايكلازوريل، تولترازوريل، السلفات. المهم احد هذه الانواع تحط عليهم فيتامين كاف كمان لمدة 12 ساعة كل يوم لمدة 4 ايام على الاقل لو الاصابة حادة، لكن لو برنامج وقاية كفاية 3 ايام. يبقى احنا كده بالطريقة دي عالجنا الكوكسيديا. طب التركة فين او المعلومة الجميلة اللي هناخدها النهاردة ايه؟ ما ينفعش تعالج 8 ساعات في اليوم، على الاقل 12 ساعة. ما ينفعش 3 ايام لو في اصابه، على الاقل 4 ايام. ما ينفعش ال 12 ساعه التانيين، انت عندك 12 ساعه دواء، ال 12 ساعه التانيه ما ينفعش تمشيها ميه بيضاء. امال نعمل فيها ايه؟ هنقسمها على مرحلتين. 6 ساعات علاج الكوليستريديا. الكوليستريديا دي بقى، ما هي الكوليستريديا دي بكتيريا بقى بتيجي مع اختها الكوكسيديا، فانت ما ينفعش تعالج واحده وتسيب التانيه، لازم الاثنين. العلاج لما تروح تجيب علاج للاسهال الاحمر او البني وانت متخيل ان هو كوكسيديا، جيب معاك كمان مضاد حيوي للكوليستريدي اللي هي بتعمل ايه؟ بتعمل نفس الاعراض، اسهال بني برضه، بس بيكون في فقاعات غازيه انت ممكن ما تاخدش بالك منها. فانت الافضل ان انت تجيب ايه؟ العلاجين مع بعض، اللي هو عباره عن ايه؟ احد هذه المضادات الحيويه، اموكسيسيلين، امبيسيلين، لينكوسبكتين. واحد من الثلاثه 6 ساعات في الميه، طبعا بينزل على حسب وزن الفراخ او زي ما الدكتور البيطري في الصيدليه هيقول لك. ويفاضل معاك كده 6 ساعات في اليوم هتحط فيهم مطهر معوي، يبقى 12 ساعه كوكسيديا سواء بقى امبرول او دايكلازورول او 6 ساعات كوليستريديا سواء بقى اموكسي او امبيسيلين او لينكوسبكتين، 6 ساعات مطهر معوي، اي مطهر معوي من اي صيدليه بيطريه قريبه من حضرتك. وبكده يا شباب احنا عرفنا ازاي نعالج الكوكسيديا او الاسهال الاحمر والبني والاسود داخل جسم الفراخ بفلوس. طب مفيش طريقة نعالج بيها ببلاش ببساطة نقلل حتى الاصابة لو جت؟ ايوه، في طريقة جميلة جدا، اللي هي انك تعالج الطفيل ده خارج جسم الفراخ، تمنعه من التكاثر في النشار. ازاي؟ في طريقة جميلة جدا انا قلتها لحضراتكم في القناة قبل كده، هعيد واذكرها لحضراتكم بالورقة والقلم. احنا عندنا العنبر بيكون بالشكل ده، تمام؟ العنبر بيكون بالشكل ده. الباب مثلا من هنا على سبيل المثال، انت بتدخل هنا، الطبيعي او الغالب فينا ان احنا بنحضن في اخر العنبر
لا، انا عايزك اول 10 ايام تحضن في النص الاول من العنبر، في النص الاول من العنبر 10 ايام. ال10 ايام دول في النص الاول من العنبر. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ بدل ما توسع الستاره وتمشي لقدام، لا، انت هتنقل الكتاكيت كلها الناحيه التانيه من عمر 10 ايام. طب ازاي؟ ما انت هتكون بقى مظبط النشاره وفارشها من اول يوم. يعني النشاره انت فارش العنبر كله نشاره اول يوم. طب فارش كام سنتي؟ فارش 2 سنتي بس، يعني طبقه او سنتي واحد، اللي هو الطبقه الصغيره اللي يدوب تغطي الارض، اللي هي يدوب تكفي الكتكوت الصغير. ما الكتكوت لسه عمره صغير فمش محتاج نشاره كتير. فلما بتفرش العنبر كله سنتي او 2 سنتي في الاول، تقدر ان انت في عمر 10 ايام تنقل الكتاكيت كلها. طبعا مش هتشيل الكتاكيت وهتنقلهم، انت بس هتصلصل، لان في العمر ده سهل ان انت ايه، وطبعا علافاتك جاهزه والسقايات جاهزه، العمال بس هيصلصلوا كده ويسقفوا للكتاكيت ايه، هيجوا في ظرف 5 دقائق 10 دقائق هتكون نقلت الايه الكتاكيت كلها. بكده انت معاك عمر 11 يوم نشاره جديده، مفيش رطوبه، مفيش كوكسيديا. طيب لما نيجي بعد كده نوسع بقى في اتجاه فزي ما قلت لحضراتكم، عند عمر 10 ايام هتسيب بقى النشاره القديمه دي يومين 3 على ما تنشف، اللي هي كانت عباره عن سنتي ولا 2 سنتي، وتروح فارش عليها شويه جير وحاطط عليها كمان 2 سنتي. يبقى انت كده معاك الاجمالي في النص ده اصبح 4 سنتي. خلاص كفايه 4 سنتي، تمام. ولما تيجي بتوسع على ال4 سنتي الجديده، خلاص النشاره جديده. يعني ممكن يكون عندك عمر 14 15 يوم والعنبر كله نشاره جديده. حتى لما هتيجي بعد كده في العمر الكبير، بعد مثلا عمر 17 18 يوم، ما تقلبش النشاره لانها طبقه صغيره، ده انت هتزود. يعني هنا كانت 2 سنتي هنخليها 4 سنتي، بحيث ان انت كده يبقى العنبر كله ممكن لحد عمر 15 20 يوم العنبر كله نشاره بيضه، الارضيه كلها قدام عينيك مفيش نقطه ميه، النشاره نفسها بيضه لسه زي القطن. فبالطريقه دي حضرتك بتقدر تسيطر على الاسهالات كلها من غير ادويه. ممكن ما تحتاجش ادويه الا جرعه وقائيه 3 ايام من باب يعني الاحتياطي، لكن بفضل الله تعالى اللي بيعمل كده مع علف سوبر كويس يكون فيه مضاد كوكسيديا وعلف محترم مش هيحصل لك اي مشكله خالص. طبعا ما دام ما فيش كوكسيديا يبقى ما فيش كوليستريديا، وما دام ما فيش كوليستريديا يبقى السموم هتقل على الكبد، هتبص هتلاقي الجهاز المعوي سليم، يبقى المناعه عاليه، فانت بالطريقه دي بتحمي المزرعه كلها. في نقطه اخيره عايز اقول لحضرتك عليها، انا بكلمك على عنبر مفتوح دلوقتي، لو عنبر مغلق يبقى المفروض بتحضن جنب الشفاطات الاول. يعني بتشوف لو الشفاطات الناحيه دي يبقى هتحضن ناحيه الشفاطات الاول، عشان لما تنقل الكتاكيت الناحيه الثانيه الهواء السيء بتاع النشاره القديمه او السبله تبدا ان هي تطلع مباشره في اتجاه ايه الشفاطات. اكيد طبعا فاهميني بتوع العنابر المغلقه يعني. طيب لو انا مثلا بربي في اوضه، نفس الطريقه، حضن في نص الاوضه الاولاني عمر 10 ايام، وانقل يا سيدي في النص التاني واخد بالك بعد كده، وارجع برضه بدل ما تقلب نشاره، لا انت بتفرش طبقه نشاره صغيره في الاول، وبعدين ترجع تعمل ايه، وبعدين ترجع تزود 2 سم، فتبص تلاقي نفسك بالطريقه دي قضيت على الكوكسيديا والكوليستريديا بالمره بشكل يعني بسيط ومن غير فلوس، من غير ما تكلف نفسك ادويه كتير. وطبعا هتوفر على نفسك النافق وكل المشاكل اللي انت بتسمع عنها او بتجيلك كل دور. وبكده نكون خلصنا حلقه النهارده، يا رب اشوفكم دايما في خير واحسن حال. كان معكم الدكتور سامح عسل، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.